الاعتراف رقم واحد. أنا مدمن. أنا مدمن حاجة ممكن تخليني أموت في يوم من الأيام. ما لاحظتش حاجة زي كده غير للأسف من قريب، لأن عمري ما اديت للحاجة دي أي اهتمام. كانت بالنسبة لي حاجة عادية جدا ممكن أعملها في يومي، ولا أي حد ممكن في الدنيا يعملها في يومه عادي جدا. عمري ما كنت متخيل ان انا هدمن حاجه زي كده. كنت بقول لنفسي لو انا عايز ابطلها، بس في الحقيقه لا. اكتشفت ان انا مدمن الشيء ده مع بدايه موجه المقاطعه، لان ساعتها ما كناش لاقيين للحاجه دي بدايل، او ما كناش عارفين ليها بدايل اصلا او لا، فبطلنا فتره. انا بتكلم بصيغه الجمع علشان انا مش لوحدي، في زي كتير قوي، في زي كتير مدمنين صودا. قبل ما نتكلم عن ادمان الصودا وان ازاي ممكن حد يدمن حاجه زي كده، الا وهو عن طريق ان هو بيعلي الدوبامين بتاعك، لازم الاول نعرف الشيء ده بدأ ازاي. في عام 1767 يجي شخص اسمه جوزيف بريسلي يقرر انه يحول غاز ثاني اكسيد الكربون الى ماده سائله، ومن ثم يضيف اليها الميه ومعاها عصير الليمون ويشربه، وبوم يزداد الدوبامين في جسمه، ويقرر ينشر المشروب ده في كل حتة. وبالفعل المشروب فعلا نجح، وبقى ساعتها موجود اكتر من 50 مصنع بيصنع المشروب اللي اخترعه جوزيف بريسلي. وبعدها ب8 سنين يجي يوهان شويب يعمل نفس الموضوع اللي عمله جوزيف بريسلي بالظبط، نفس الفكرة، ولكن يضيف عليها منتج هو ده اللي قلب الدنيا ساعتها، الا وهي الصودا. والمشروب ابتدى يبقى احلى، والاحساس اللي بيجيلك بعد ما تشرب المشروب ده بقى اقوى، وبقى بيديك نوع من انواع الانتعاش كده. وفي سنة 1775 يفتح المصنع بتاعه او الشركة بتاعه الا وهي شويبس. ساعتها المشروب انتشر في الصيدليات لمنع الجفاف ولترطيب الجسم، الحتة بتاعت الانتعاش اللي بكلمك عليه. وفضل الحال على كده لحد سنة 1792 لما توسع المنتج ووصل لانجلترا، وبعدها انتقلت الصناعة من انجلترا لامريكا على ايد الصيدلي الامريكي جون ستيث. والحاجة الزيادة اللي ضافها جون ستيث في مشروبه ان هو استخلص من نبات الكولا واسس شركة كوكاكولا. ومادة الكولا دي تحتوي على نسبة لا بأس منها من الكافيين، واللي بتخلي الإحساس بالانتعاش ده أقوى من الأول بكتير. ومن أمريكا انتقلت الصناعة دي لجميع أنحاء العالم، وشركة زي كوكاكولا دي في سنة 2022 اللي هو من سنتين فاتوا وصلت أرباحها ل 11.3 مليار دولار. بس في الحقيقة أنا مش جاي أتكلم عن تاريخ الصناعة، أنا جاي أتكلم على حاجة تانية. انا جاي اتحدى نفسي، انا هستبدل المنتج ده بشيء تاني لمدة 14 يوم متواصلين. والشيء اللي انا هستبدل بيه المنتج ده ممكن يكون عصير، ممكن يكون مية، بس المهم ان هو مش هيكون صودا. ودي هتبقى اخر كوباية مشروب غازي هشربها في حياتي، بغض النظر يعني ان المشروبات الغازية او الصودا بصفة عامة بتفرتك لي بطني بسبب ان انا عندي قولون عصبي، فدي كمان حاجه هستفاد منها الصراحه في التجربه. المهم قبل ما نبتدي في التجربه دي ما تنساش تشترك على القناه لو انت مش مشترك، تعمل لايك لو انت مش عامل، لان ده فعلا بيساعد في انتشار المحتوى. ممكن تفتكر ان الموضوع ده تافه، ولكن مش تافه قوي زي ما انت فاكر. علشان تقاوم شهواتك او علشان تبطل عاده كبيره مثلا زي شرب السجاير، لازم تبتدي بحاجه صغيره، حاجه بتعملها كل يوم وانت مش واخد بالك، علشان بعد كده تهيئ جسمك ان ممكن يبطل اي عاده كبيره زي السجاير مثلا. الموضوع مش متعلق بس ان انا ابطل صودا علشان هي مضره، وهي فعلا مضره، ولكن رساله لنفسي ان انا اقدر ابطل اي شيء انا اتعودت عليه في حياتي وفاكر ان انا بطله ده
شبه مستحيل. ده اليوم السابع في تبطيلي للصودا. النهارده يوم 16 مارس، دلوقتي وقت صيام الساعة 2 وتلت و5 وحوار تبطيلي الصودا لحد الآن الحاجة اللي أنا حسيتها، الموضوع ما هوش مستحيل، وده اللي أنا كنت متوقع. الموضوع ممكن يكون في بعض الأحيان الناس يقول عليه سهل، بس فكرة إنك تبطل حاجة أنت متعود عليها طول حياتك ده امر صعب شويه. هي ماشي، الصودا مش مثلا بتديك نيكوتين زي السجاير، علشان كده مش هتقدر تاخد اي حاجه تانية كنيكوتين غير من السجاير او من الفيب او اي حاجه من الحاجات دي، ولكن الاحساس اللي بيجيلك من شرب الصودا ممكن يجيلك من حته تانية، وحته تانية اصح او حته تانية افضل. فالموضوع ما هوش مستحيل ولكن صعب، ممكن اقول مش سهل. 3 ايام بالظبط في السبعة دولت اللي حسيت فيهم ان انا محتاج صودا. اول يوم بالذات، اول يوم انا قاعد عادي في الشغل باكل وبتاع في وقت اللانش بتاعي. دايما انا متعود مع اللانش لازم اشرب حاجه، لازم اشرب حاجه فيها صودا، مستحيل. ففكره ان اول يوم دي اللي هو انا قصادي الثلاجه بتاعت الصودا دي مش هاخد منها ولا واحده، الموضوع كان فعلا الموضوع كان فعلا سخيف. يعني فكره ان انت خلاص اللي هو انت بتحاول تترجم لمخك ان هو دي مش فتره، دي مش مثلا يومين ولا 3 وخلاص هتبقى تشرب صودا تاني، لكن دي مدى الحياة. ففكرة انك تقنع عقلك بالموضوع ده مش شيء سهل، حتى في الحاجات التافهة زي تبطيل الصودا مثلا. برضو من الايام التانية في رمضان، مش فاكر تقريبا من 3 ايام بتسحر بره بولو بتاع والكلام ده كله، والكلام ده محتاج بجد محتاج صودا ليمون. بس فكرة برضو ان انت تخلص اكل وما تروحش تشرب صودا دي، الموضوع فعلا بالنسبه لي انا واحد متعود طول حياتي اشرب صودا، اكتر من 15 سنه مثلا بشرب صودا. ولكن فكره ان انت تبطل صودا اللي هو برضو تحاول تقنع عقلك تاني ان انت مش ده برضو مش يومين او 3، ده مدى الحياه، فانت هتفضل على الحال ده مدى الحياه. فالموضوع ابتدى يبقى مقرف اكتر لحد ما جه امبارح، وده كان اصعب يوم في تبطيلي للصودا لحد دلوقتي. في اكله معينه انا لو اكلت الاكله دي لازم صودا ما فيهاش، يعني هي ده الاكله دي بتنزل بالصودا بتاعتها. البيتزا، انا واحد عاشق للبيتزا. اكلت امبارح مفيش صودا، والصودا محطوطه قصاد يعني الكوبايه، موضوع مغري جدا. كوبايه محطوطه قصادي على الاكل وما مديتش ايدي عليها، ودي كانت مستحيل تحصل في حياتي. كوبايه صودا ممليه للاخر. انا بقول كده ليه في رمضان؟ طيب انا يعني دلوقتي المفروض ان انا صايم، انا عطشت اصلا. المهم يعني هي كان شكلها سكسي جدا الكوبايه، وبرضه ما اديتش ايدي عليها. فهي دي الفكره، علشان تبطل حاجه كبيره مأزمه لك حياتك، في عادات كتير قوي سيئه، مش لازم اذكر شيء منهم، ولكن في عادات كتير قوي سيئه. عشان تبطل حاجه منهم محتاج تبطل حاجه الاول بسيطه بتعملها كل يوم. وانا اخترت ان انا ابطل الصودا، لان ده الشيء اللي انا متعود ان انا اعمله طول حياتي، وعمري ما فكرت ان انا ابطله. وجه الوقت، ولحد دلوقتي بقالي 7 ايام ما شربتش ولا كان صودا، ودي اطول فترة قضيتها في حياتي من غير ما اشرب صودا. فكرة في ان ادمان الصودا محدش هيجي يقولك في مرة من المرات بطل يا ابني اللي بتعمله في نفسك ده، او حد يجي ينصحك يقولك قلل من استهلاكك للصودا. وده راجع لان اعتقد ان اغلب البيوت المصرية ان لم يكن جميع انحاء العالم، فكرة انك تشرب مشروب غازي في البيت ده مش حاجة غلط، امر طبيعي جدا. محدش مثلا هيجي يضربك وتصغر انك تشرب كان بيبسي. وشرب المشروب الغازي ده بيبقى ساعات ملجأ او مهرب لناس كتير قوي مدمنه حاجات تانية، ان هي تبدل عاده بعاده. فمثلا انا واحد بشرب سجاير، بدل ما اروح اجيب سيجاره اروح اجيب كان فيه صودا. انا مش بقول ان اللي بيعملوه ده غلط، ولكن دي مش اصح حاجه تتعمل. ومش شرط انك تكون بتبطل عاده بعاده او مدمن لدرجه انك بتشرب اكتر من 2 كانز في اليوم. رغم ان انا كنت فتره من الفترات بشرب لتر بيبسي دايت لوحدي، الحمد لله بطلت الموضوع ده دلوقتي. بس حاليا انا ما بعديش مثلا عليا كل يوم لازم اشرب لي على الاقل 300 400 مللي من الصودا. وممكن يفتكر البعض ان قشطه تمام 300 400 مللي ده رقم منطقي في اليوم، بس في الحقيقه الموضوع اخطر بكتير قوي، محدش مديله اي اهتمام. عدى شهر ونص
عن اخر يوم شربت فيه صودا. النهارده 25 من ابريل، والصراحه انا قلت ان 14 يوم قليلين، فعشان كده طولت المده، مش عشان انا كسلت اصور، لا انا عشان هي كانت يعني اسبوعين لقيتهم مده قليله انك تحكم على انك تبطل حاجه وكده، فقلت شهر ونص هيكون ده بهزر. الصراحه انا كسلت اصور، وفي كذا حاجه يعني حصلت، بس ما علينا. المهم انا بقالي تقريبا شهر ونص مش شربتش صودا، ودي حاجه جامده جدا، لان انا ما كنتش متخيل في حياتي ان انا ممكن ابطل الشيء ده. يعني ده بجد، يعني اعتقد ان الموضوع هيجني ثماره قريب جدا، يعني لان هي الفكره برضو مش في صعوبه انك تبطل الصودا في حد ذاتها، ولكن الفكره في صعوبه انك تقنع عقلك ان انت انت بطلت حاجه ومش هتاخدها بعدين، او مش هتشربها بعدين، او مش هتعملها بعدين. فالفكره دي في حد ذاتها هي صعبه منتلي اكتر ما هي صعبه على جسمك انت كبني ادم. ف I did it. عملت الموضوع، والصراحه جامد يعني. ماشي، كان شويه الموضوع رخم سيكا، لو تبقى قاعد مثلا قاعده او قاعد في عيد ميلاد او ايا كان، وفي بيبسي طبعا او في اقصد صودا بصفه عامه، بس ما بتشربش، اللي هو انت بتمنع نفسك، لا انا مش هشرب، يعني الناس كلها بتعمل كده وانا مش هعمل كده. نفسيا انت بتبقى قادر تعمل الكونسبت ده مع حاجه تانية، خلاص انت بقيت فاهم التجربه، والصراحه ده اللي فادني في الموضوع. يعني انا بطلت حاجه مع تبطيلي للصودا، وحاجه دي بقالي مثلا شهر ما عملتهاش. مش لازم نقول ايه الشيء ده، ولكن حاجه من ضمن الحاجات الغلط اللي كان واحد بيعملها. الموضوع كان نايس، I did it. يعني اللي هو بس مش صودا، لا الموضوع فعلا منتالي بيأثر. فده حلاوة الموضوع، اللي هو انت بطلت الحاجة الحلال، فاهم؟ فمش اكيد هتبطل الحاجة الحرام. الفكرة برضو ان ادمان الصودا ممكن يكون ضرره زي ضرر ادمان السجاير، او يمكن كمان يكون اكثر ضررا. يعني انت لو بتشرب كان واحد يوميا، هتدخل لجسمك في شهر بس 4250 كالوري زيادة عن أي سعرات تانية بتاكلها في يومك أو بتشربها في يومك. ولو لمدة سنة تشرب كل يوم كان، هتدخل لجسمك 51,000 كالوري، فلمدة سنة هتزيد حوالي 7 كيلو. الموضوع مش فعلا مش تافه، الموضوع مفيد انك تبطل الشيء، وده على مستوى الوزن بس. واللي في نظري ده من اقل الحاجات اللي ممكن تجيلك كضرر من ادمان حاجه زي الصودا. ممكن يجيلك سكته دماغيه لا قدر الله، بسبب انها بتعلي الكوليسترول جدا في الدم، نسبه عاليه جدا ان يجيلك سكر درجه تانية، بتاثر على الذاكره بشكل كبير جدا. غير ان الصودا بتعلي الشهيه بشكل مش طبيعي. يعني انت لو واحد مش جعان ومش شبعان وشربت كان صودا، بتعلي الشهيه بتاعتك جدا، انت بتبقى عايز تاكل. لو حد انت تعرفه او انت شخصيا كنت مدمن مخدرات، هتعرف ان ده نفس الافكت اللي بيديله المخدرات بالظبط. انت بتبقى عايز تاكل بعد ما تشرب كان صودا. وحتى لما انت بتاكل مثلا وبتشرب معاها حاجه صودا، بتحس ان هي بتساعدك اكتر انك تاكل اكتر، بتزحلق الاكل كده، فبتخليك اللي هو قادر تعبي اكل اكتر. فده برضو مشكله تانية، اللي هو انت بتزود كالوريز مش بس من الصودا، انت بتزود كالوريز كمان من اكلك، لانها بتفتح الشهيه بتاعتك. بص، هو المفروض اخر الانثى كجرامات سكر يوميا حوالي 25 جرام سكر، والذكر 36 جرام سكر. ده مش الاحتياج، ده الليميت بتاعك. يعني انت مفروض ما تعديش الليميت ده، لان اكتر من كده انت خلاص يعني ممان انت ده كتير قوي. الكان الواحد اللي في صودا فيه 39 جرام سكر. فبغض النظر عن ان الصودا في حد ذاتها ممكن تجيب لك هشاشة عظام والكلام اللي احنا حافظينه ده، بس السكر اللي لوحده اللي في كان الصودا كفيل انه يموتك. فان شاء الله كمان نبطل زي ما قدرنا نبطل صودا، نقدر نبطل السكر. وهو نوز، مش يمكن ده يبقى الفيديو اللي جاي.